شباب، كيف الحال؟ ان شاء الله مناح. اليوم حلقتنا زي ما شايفين راح نلعب ماينكرافت جوا السيرفر. طبعا راح نلعب ماينكرافت جوا السيرفر زي ما شايفين. طيب شباب، طبعا هذا السيرفر بدي افرجيكم اياه، هذا مش بيتي. طلعوا استنوا جيم سبكتك، افرجيكم السيرفر بالاول. طبعا هذا بيتي يا شباب. هذا مخزني، هذا المخزن تبعي اللي جديد الكبير. طبعا شباب بعد ما فرجيناكم السيرفر افرجيكم محلي السري. اوكي، في توماس معنا في السيرفر. شباب مستعدين تشوفوا شو اسمه منطقتي السرية؟ مش منطقتي بس انها مزرعتي. بعد شاحن 2 3 لا فضيحة. هنا 1 2 3 مزرعتي السرية، ما حد بيعرف وينها غير انا. جديد سويتها يعني امبارح. شوف احلى منطقة. سلاش تايم 6. طبعا هنا نحط الحشيش، مش الحشيش المدخن، لا هيك فهمتوا. اوكي استنوا نسوي مقلب صغير. جيب توماس هادي نشوف. بيتة الزومبي طبعا اعطيناه. اكل مجاني كمان، اكل مجاني كمان. عودي وينكم؟ كمان مقلب كمان. نكتب لا استنى فور لا 5 الو شايفين؟ متعود جيم مود كرياتيف انت. سرفايفل توماس جيم. توماس عجبت عليه. لا تحتها توماس. اوف اي من وين جايبها؟ من الكرياتيف. ها جايبها من الكرياتيف. اخص عليك. رسبنو ايوه رسبنو. اوكي شباب، بعد ما فرجيناكم السيرفر ايش هذا؟ هي يا خروف يا ستي يا خروفة، جيت على السلم عليكي. هب شايفين efficiency اي في يا حبيبي. كمان شايفين مصرعه فضايح، ما
مش مزرعة. مي عجبني هذا كيوت. اقتله؟ لا حرام. اوكي نروح نسوي مقالب زيادة. جيب توماس من وين بتجيب الدايموند؟ اخص عليك. من وين جابك؟ ما اعطيته اياك. سلاش كيل توماس. لا استنى. جيم سرفايفل توماس. هاي بكل الاشياء الصغيرة صعب اقتلها. وينه؟ تيم بي توماس. وينه فوق؟ لا استنى. جيم سرفايفل توماس. ليش؟ الله ينعلك. مقدرش هو يضربني طبعا ولا انا. سلاش توماس. جيم توماس. تحول جيم تحول جيم مود كيريت فجعت جيم سرفايف. ايوه يلا. تحول. يلا. عزفت عليه طبعا يا شباب. طبعا شباب وين نهاية مقطعنا؟ إذا عجبتكم بعرف إنه الحلقة قليلة بس ما في عندي أفكار أسويها، يعني معلش يا شباب. وين نهاية مقطعنا؟ إذا عجبتكم حطوا لايك، وإذا ما عجبتكم حطوا ديسلايك، ويلا بس باي.